ده ممكن يكون احسن لابتوب، ولكن ضيف حلقه النهارده الايسوس زينبوك 14 اوليد، بالتحديد النسخه اليو اكس 3402 اللي تعتبر اجدد النسخ اللي ممكن تشتريها من لابات ايسوس. ده عشان شويه حاجات زي الشكل والمواصفات والاهتمام بالتفاصيل في حاجات كتيره، بدايه من الباكج بتاعت اللابتوب لحد اللابتوب بحد ذاته. اول حاجه هتقابلها بعد ما تشتري اللابتوب الباكج اللي هتكون بسيطه جدا. هتفتحها كده بتطلع لك اللابتوب كده. عندك اللابتوب بتاعك شاحن 65 واط تايب سي، وهنا الجزء المخفي ده فيه زي شنطه كده بسيطه تشيل فيها اللابتوب. اول نظر على اللابتوب هتقولوا ان هو تاتش عشان الحته دي، بس هو مش تاتش، وكمان عشان المفصلات بتاعته بتفتح لحد 180 درجه، او هي شكلها يقول ان هو بيلف 360 درجه بس هو ما بيلفش 360 درجه. الزينبوك من الفئه اللكجيريوس بتاعت ايسوس، دي اعلى فئه من حيث الخامه والفخامه ومن حيث الشكل والمواصفات، وده تقدر تشوفه من شكل اللابتوب، خصوصا في الشكل الجديد بتاع ايسوس اللي المفروض هيتم تعميمه بعد كده في اي لابتوب زينبوك تقريبا، واللي هيكون فيها البروسيسورز الجديده بدايه من الجيل ال 12 من انتل. فلو انت عاوز تعرف هل ده احدث موديل من ايسوس ولا لا، بص على الشكل الجديد اللي انت شايفه قدامك دلوقتي والخطوط اللي على الظهر للوجو ال 30 years، وقارنه باي لابتوب زينبوك على سبيل المثال من الجيل اللي فات اللي بيكون بظهر ممسوح من غير تفاصيل. لو تفتكر الزينبوك فليب كان جاي بالشكل القديم، على العكس هنا شكل مش اوفر في التفاصيل بس حلو وبسيط. الموديل ده هو اليو اكس 3402، الشاشه من نوع اوليد، وتقريبا كل اللابات اللي ممكن نشوفها في الفتره اللي جايه من ايسوس على الجيمنج حتى الان هتكون اوليد. شاشه بحجم 14 بوصه بريزولوشن 2.8K او 2880 في 1800، حاجه كده ما بين ال 2K اللي متعودين عليه وال 4K، بعيدا طبعا عن جوده الالوان الممتازه اللي بتقدمها الاوليد من الاساس، اللي جايه بوضوح 600 نتس او 600 شمعه. فمحتوى الاتش دي ار هيكون مختلف عليها مقارنه بالشاشات التقليديه الموجوده في السوق. وفوق ده كله شاشه بريفريش ريت 90 هرتز، يعني سرعه ودقه عرض الوان كويسه واستجابه ممتازه جدا. الشاشه هنا لو كانت تاتش كانت هتكون ليفل تاني خالص او في حته تانيه خالص. والاستجابه كده في الشاشه الاوليد مش محتاجه ريفريش ريت عالي، بس اتس نايس تو هاف، وده لان زمن الاستجابه اقل من نص ملي سكند، تقريبا 0.2 ملي سكند، اللي هو اقل من اقل حاجه. الجديد كمان في اللابتوب ده هو البروسيسور اللي من الجيل ال 12، وبالتحديد النسخه اللي معايا هي اعلى نسخه هتشتريها، اللي جايه ببروسيسور كور اي 7 1260 بي. بروسيسور معتمد على المعماريه الجديده بتصميم البيج ليتل كورز بعدد 12 نواه، 4 انويه من انويه الاداء وعدد 8 انويه من انويه الكفاءه، بتوتال عدد 16 ثريد. وده كبروسيسور من فئه البي اللي هي كفئه تعتبر فئه متوسطه في الاداء واستهلاك الطاقه، رقم كويس جدا من الانويه اللي على حسب ما لقيت وانا بقارن النتائج اللي انا طلعتها من اللابتوب ده ان اداؤه مقارب لاداء البروسيسور الاي ام دي من الجيل الاول الرايزن 7 1700 اكس ابو 8 كور و16 ثريد. طبعا كبروسيسور بعيد وقديم ولسه بيأدي لحد دلوقتي، بس الفكره اننا دلوقتي نقدر نحط 12 نواه واكتر في لابات غير موجهه لفئه الكونتنت كرييشن اكتر منها فئه استخدام. انت هنا ممكن تعمل مونتاج وممكن تعمل عليه شغل فوتوشوب، وممكن تشتغل على اللابتوب شغل تقيل بيعتمد على البروسيسور والرامات بشكل اساسي في لابتوب تقريبا وزنا ولا حاجه. اللابتوب وزنه 1 كيلو و400 جرام باداء بروسيسور لازال بيقدم اداء كويس في المونتاج على سمك سنتي و69 مللي، اللي هو مقارنه بدفتر او نوتس هو حرفيا ابعاد ولا حاجه، برامات بحجم 16 جيجا. وعشان السمك والوزن ده كان فيه شويه تضحيات، زي مثلا الرامات دي بتكون اخر مساحه فيها لو اشتريتها، مفيش اكبر من كده، او انت ما تعرفش تروح لاكبر من كده. كل اللابات اللي بقت بسمك رفيع ووزن خفيف راماتها مطبوعه على البورده او بيلت ان على البورده عشان نقلل السمك على قد ما نقدر، بس ما يمنعش ان عندك اختيارات زي ان في نسخه بمساحه 8 جيجا او 16 او 32 جيجا. المساحه اللي هتبدا بيها لا مؤاخذه في اللفظ هتلبسها للنهايه. انا شايف انها نقطه محوريه شويه، ولكن التوافر لنسخ اعلى موجود. الرامات هنا من نوع ال بي دي دي ار 5، مش حاسس بفرق كبير عن الدي دي ار 4، خصوصا ان النتائج طلعت في النهايه هي بس حاجه لطيفه ان يكون عندك كل حاجه جديده في جهازك الجديد. اللابتوب ما فيهوش غير اس اس دي بس، ما فيهوش اتش دي دي، ومفيش امكانيه انك تركب فيه اي حاجه ثانيه. الاس اس دي اللي موجود بمساحه 1 تيرا بايت ان في ام اي بي سي اي اكسبريس 4، بيقدم سرعه قرايه توصل ل 6033 وسرعه كتابه توصل ل 5133 ميجا بايت، ودي سرعه بتلاقيها في النسخ الهاي اند من الاس اس ديز بتاعه البي سي. لو عاوز مساحه اكبر هتشيل ده وتركب واحد مكانه اسرع او مساحته اكبر، بس مفيش مكان تركب حاجه ثانيه جنب الاساسي. الجهاز سريع واستجابته ممتازه، ولكن للاسف ما تستخدموش مع ويندوز 11. تقريبا ويندوز 11 لسه مش اوبتمايزد
بكفايه مع الهاردوير الحالي. الجهاز من عائله انتل ايفو من حيث الوزن والابعاد والمواصفات، سريع في الاستخدام وسريع في البوت سواء من البوت سكرين او حتى من السليب. الفينجر برينت سريع جدا في الاستجابه، وده يمكن عشان الاس اس دي وكمان عشان الليتل كورز اللي بتعمل الشغل البسيط مع استهلاك طاقه قليل. غير كده مناسب لفئه الاعمال من الدرجه الاولى، لان من الطف الحاجات اللي موجوده هنا هي الكاميرا. ما هياش كاميرا احترافيه، بس استخدام الكاميرات كلها في الفتره الاخيره خصوصا لللابات بقى كتير جدا. تقريبا الناس لسه بتشتغل من بيتها لحد دلوقتي عشان بقى احسن لهم مواصلات ومجهود وفرهدة اقل. ما دام بيتقاضى نفس الاجر وبيعمل نفس الشغل وهو في البيت، يبقى انزل من بيتنا ليه؟ المهم ان الكاميرا هنا فيها اي اي زي المايك بالظبط. المفروض المايك بيشتغل اوتوماتيك، يعني انت بتفعل الميزه دي من ماي ايسوس وشكرا على كده. الكاميرا وسيستم الاي اي لطيف جدا، وعشان نجربه هو والمايك في جزء من الكام ثانيه اللي جايين هيكون بمايك اللابتوب، وانت اكيد طبعا هتعرف الفرق. الكاميرا ليها مودز كده لطيفه، يعني مثلا لايت اوبتمايزيشن ده مثلا بيحسن الاضاءه، يعني شايف ان هو مش وحش خالص. يعني ابتدي انا واحد عايز احلق بقالي فتره مش عارف. الباك جراوند بلورينج لو الدنيا عندك مش شكلها الطف حاجه، بس يعني المود ده تحس انت لازم تفضل قاعد كده. الاي تراكنج انا بصراحه يعني اللي انا فهمته من الميزه دي ان هي بتخلي عينك دايما على الكاميرا، يعني ما تبينش ان انت مثلا بتلف ناحيه، يعني مش عارف، بس هي مفترض ان هي بتخلي عينك دايما كده على الكاميرا. الموشن تراكنج دي بقى اللي صايعه قوي، لو انت بقى بتتحرك بقى وكده يبان بقى ان انت عندك كاميرا بروفيشنال، تروح كده شمال يمين تيجي كده. طبعا هي بتاخد شويه وقت عقبال ما يعني السنسور بتاع الكاميرا اكيد، يعني سنسور كاميرا في لابتوب اكيد، فمش هتكون حاجه يعني قويه قوي، بس يعني دي اصيع حركه الحقيقه. خلينا كده نسجل جزء عشان نشوف المايك، نتاكد بس احنا فاتحين الاي اي بتاعه عشان النويز كانسلنج اللي المفروض هو بيقدمه. النويز كانسلنج شغال، المفروض ان الاي اي شغال دلوقتي. خلينا نفتح كده ونسجل. وده المفروض الصوت اللي انت بتسمعه من مايك اللابتوب، ودي الكاميرا. مفترض ان لسه مشغل الموشن تراكنج، فيعني بصراحه عجباني الحركه دي قوي. على يمين اللابتوب عندك واحد اتش دي ام اي 2.0 بي وبورت 3.5 ملم كومبو للسماعه بتاعتك بالمايك بتاعها، يعني مش محتاج ادابتور من تايب سي لاوديو. وكنت اتمنى ان يكون في ادابتور تايب سي للان، لان هنا هو معتمد على الواي فاي. 2 ثاندر بولت 4 اما تستخدمهم في نقل داتا او توصل عليهم الاجهزه اللي محتاجه الثاندر بولت، او تركب عليهم شاشه او تشحن عن طريقهم اللابتوب. واخيرا المايكرو اس دي كارد. على الشمال جنب تحسه فقير حبتين، ما فيهوش الا فتحات خروج الهواء السخن من الهيت سينك ويو اس بي 3.2 جن 2 تايب اي. فاللابتوب فيه تقريبا كل حاجه جديده. ايسوس استثمرت في اللابتوب ده في كل حاجه، ولكن عند درجه الحراره الموضوع كان نسبي شويه. يعني اللابتوب ده مش موجه للجيمرز ولا حتى مكوني المحتوى، اللابتوب ده موجه للفئه اللي عاوزه لابتوب سريع خفيف ورفيع، الوان كويسه سواء تستخدمها كولر جريدنج او تستخدمها استخدامات عاديه. عشان كده مفيش كارت شاشه خارجي، والاعتماد كله على البيلت ان اللي موجود مع البروسيسور الايريس اكس اي، مناسب للاعمال الخفيفه والشغل المبدئي. ولكن اي حاجه هتعملها على اللابتوب ده تخص الالوان هتكون كويسه، بس درجه الحراره كانت محتاجه استثمار اكتر شويه. مع الضغط العنيف على اللابتوب واستخدام كامل كفاءه البروسيسور، للاسف درجه الحراره كانت بتوصل لارقام الثروتلينج. درجه الحراره للباكج كانت 97 درجه، ودرجه الحراره للانويه كانت 86 درجه. الثروتلينج كان موجود بنسبه كبيره لان تردد انويه الاداء كانت 2 و4 اقصى شيء، وانويه الكفاءه كانت 1 و9 لكل الانويه من اصل 4 و7 و3 و4. في الاستخدام العادي اخرك 75 درجه، والمراوح ما بتكونش مسموعه حتى لو سايبها على البرفورمانس مود. لكن مع الاستخدام العنيف المروحه اليتيمه اللي في الجهاز بتوصل ل 6000 لفه في الدقيقه الواحده. عجبني في اللابتوب تقريبا كل حاجه، الشكل، الشاشه، المشتملات، الخامه بتاعت الجهاز او البيلد كواليتي. عجبني بصراحه اللون، يعني ايسوس اختارت لون كويس قوي، وفي نفس الوقت اديتك كده درجه بتلمع من اللون عند المفصلات عشان تفرق الدنيا حبتين. بصراحه تصميم لا يعلى عليه، روش طبعا مع ضمان البيرفكت وارنتي بتاع ايسوس اللي كلمتك عنه قبل كده، بتاع تغطيه الفيزيكال دامج او الاستخدام الخاطئ زي انه يقع او يدلق عليه حاجه. الموضوع ده كويس جدا. الكاميرا مش حاجه احترافيه، لكن السوفت وير والاي اي صايع جدا. صوت اللابتوب ممتاز وعالي ونقي، حتى اسمع كده. اللابتوب فيه تراك باد المشهوره بتاعت ايسوس النمبر باد 2.0، سريعه وسلسه جدا. هتستخدمها تراك باد او تستخدمها نم باد تاتش، وتقدر تخليها شغاله على طول. بس خلي بالك لو هتشغلها نم باد هتتحرك عادي، بس الكليك عليها هيرخم عليك شويه، لان وقتها هيترجمها على انك بتدوس على رقم او عاوز تستخدم رقم او تكتب. دوسه مطوله بتشغلها، دوسه مطوله
بتقفلها. في ايكون الناحيه الثانيه بتخليك تتحكم في مستوى الاضاءه، ولو سحبتها لتحت هتفتح لك الكالكوليتور. الكيبورد بينور باللون الابيض، مريح في الاستخدام، سريع، وفي فيدباك لطيف جدا. وعندك فينجر برينت. الفينجر برينت هو زرار الباور، وده من الحاجات اللي ممكن ما تكونش مريحه بالنسبه لي. معمول بشكل وماتيريال مختلفه غير باقي زراير الكيبورد، لكن مكانه غير اي زرار باور تاني في الدنيا. فانت لو ذاكرتك تعوديه ومتعود على ان مكان زرار الباور محذوف في اول او في اخر اللابتوب، ممكن تتلخبط، بس كام يوم وهتتعود عليه. المفروض ان التغيير دوت مقرب زرار الديليت، بس مكانه بالنسبه لي غير مألوف شويه. نقطه الابجريد ممكن تكون داون بوينت كبيره شويه في اللابتوب ده، خصوصا في الرامات، بس على حسب استخدامك حدد راماتك او مد رجليك. لو انت واحد عاوز جهاز خفيف تسافر بيه او تتحرك بيه، اللابتوب ده اختيارك. وقت ما تحتاج حاجه من مونتاج وإيديت على صور، تلاقي اداء وفي نفس الوقت جوده عرض الوان، حاجه يكون شكلها كويس وشيك وفي نفس الوقت يكون سعرها مناسب قصاد اللي انا بدور عليه، فاللابتوب ده اختيارك. بس خد بالك من نقطه الرامات، لان مفيش رجوع فيها وانت بتختار او وانت بتشتري. زي ان اختيارك انك تشترك في القناه عشان الحلقات اللي جايه. لايك لو الحلقه عجبتك، رايك تحت في التعليقات، اتفرج على الحلقات اللي فاتت واستناني في الحلقه اللي جايه. وكما هي العاده اتمنى ان شاء الله اني اشوفك في الحلقه اللي جايه.